عصابات مجرمين اشرار مختصين في القذاره، توفيق مهنا مع نزار ويحيى مهتم بالاداره، متحكمين من وراء الستار متفاهمين بالاشاره، في يدهم القوة والقرار، الاموال والتجاره، العملة اورو دولار تروح الخارج في الطياره، بلاد ردوها زوبيا وغبار، طريقنا كلها محفره، رجعونا الى بئس المسار او الزمان اللي رجع للورا، بلادنا خراب ودمار بعد ما كانت جنة نواره، 60 سنة عيب وعار، علاش كل هذه الخساره؟ شبيبة تموت في البحار وبلادنا بحجم قاره، حرمونا من الاستقرار، يخدعونا في كل داره، تهدر راسك طار يتهموك بالخيانة والمؤامره، يسجنوا الكبار والصغار، ممنوع الشرطة والزياره، محامي من الاخيار قتلوه باش يكون عباره، مناضل يدافع عن الاحرار دحسوه بسياره، كيف ننسى هذاك النهار ولادو يبكيو في المقبره؟ جمال بن اسماعيل وما صار، باباه اللي جابو في شكاره، من قبل صوروه قناة العار، جماعة عبلة الغدارة، شافوه يطفي النار من بعد تهموه جهارة، طعنوه بخنجار. الله الله الله. لازم tourner. اسمع اسمع اسمع، ما تجيش نهضر بالشره، دوك نفضوا هاد الغبار في موت الشعب، الدولة اللي كانت جره حتى القاضي صدق غدار، والزوالي والفولي سره، كسروا قانون قوة الشر، حنا طريقنا الجزائر الحرة والميزان نرجعوا للعبار، دوك نخرجوا لهم كامل برا ونحوا هاد الاستعمار اللي باعوا هاد الطبلة، يتنحوا les généraux ومعاهم مركز عبلة، ياك الشر يضلوا يديروا وفرنسا داروها قبلة، غير نساو تخلقوا بينا تيرو، نظامكم خلاص تفابلة وعيوبكم كامل بانو، يسقط تبون السبلة اللي خلى الناس يعانوا، رانا في قضية عادلة وجدودنا هكذا كانوا، وما نبيعوش بلادنا وما نكونوا مع اللي خانوا، وما عندنا سيادنا واللي حر يطلع شانو. من الاخر هذه يا خويا بلا بلا، ربي يحفظك الغالي. هردت عليا الحراش. الله يسلمك، كملها. طعنوه بخنجار بوحشية وشرارة، هذوك. خلفوه فيه. عطينا شعر، عطينا شعر عامر، عطينا شعر. اللي اسمه مروحيه وبلاره، كي كشفهم الفار حصلوها في درجه الحارة، الخدع والكذب في الاخبار، الحكاية كانت مدبره. ايوا قول يا شيخ، قول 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 يا شيخ. في الجزائر ما كاش عدالة وكلمه الشعب فوق الجميع، ما حبوش يفهموها قباله باللي بلادنا ماشي للبيع، الحوار مع الاستعمار يقولنا لا لا، واللي رضى بدل هذاك ويطيع قولوا له انسان حراير، وحنا رجاله غير هاد الارض ما نخلوها تضيع، في الدين هاد الجهالة وال combat راح نكملوها، خليه يسجن ولا يعدم غير الحرية اللي ندوها، حكاية الاستعمار يظلم بعينينا رانا نشوفوها، والعسكر مازالوا يحكم وبعينينا رانا نشوفوها، مدنية باش تتسقم واليد في اليد نبنوها، والله ما انا حابسين خاوتي، نحاو كاع من الاخر. نحاو كاع يتيك. يا امير، on demande امير قصيدة. الاعلام يصور بحث واحد اخر داروا به مسرحية اغيول ببعض. برحي برحي. ومخرجينهم في 19 مارس لابسين في راسهم شكاره، ومخرجينهم في 19 مارس لابسين في راسهم شكاره، جايبين معاهم قشيحه وجه الدوباره. هذاك شحال نكرهو، هذاك شحال ماشي بنادم العبد هذاك ما فهمتش كيفاش. اسمع هذه امير، هذه عطوني برك. مايسام ومايسكام كي شافت وزادوا توريفال هذاك الانسان الصفاره. عطيوني. مايسكام صحبتك بسمع ومايا سكايم جاي تبيع المقروض وفي كرشها حاكمه تاع علاش رايحة؟ مانيش عارف والله ما عارف. قول والله. لا مانيش عارف. والله غير عباكي باللي meilleur gosse في العالم هذا. انا نروح. عطيوني برك. وتبون. عطيوني برك 5 دقائق خاوتي. نكمل لك، وتبون كي شاف الحراك مهود حكمتها الهرهاره. واسمه واي عزبك وصاحب اهرب يا امير يعرف هذه، وصاحب اهرب يا طاهر هذاك انسان صفارة. مقوبه مقوبه صفارة. مقوبه صفارة. والتخرير روح بغى يلعبها تراس مع الرجال ضربوا له الصفاره اهرب يا طاهر اهرب. والحسين راح فيها خسارة مسكين. الحسين مازالوا بلا بوبال. الحسين يشوف مليح. مسكين. حشانا بسمة حسين يشوف مليح، يشوف poubelle، يشوف رايك. وجايبين معاهم شيكورهم زعما من سقلهم وهو مسمي له طيارة وهو في الحقيقة الصفاره. شكرا شكرا. شكون طيارة؟ هشام. زنطيطو ماشي هشام. شكرا. الاعلام تاع يصور بسمة داير حاله. بروا في باري normal. تحيا الجزائر، تحيا العسكر، تحيا تبون خويا، تحيا واش يحب كيما حبيت تحيا. يا oui راك اطلع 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 اطلع. هذه خويا امير، نهار اللي جابوا لنا دحدوح الزوج والمسلم تاع بسمة داير حاله. عطيوني برك. المسلم تاع بسمة داير حاله. ما تمسخرش، انا نروح نخدم صح le 19 كاين الغاشي. كاين خاوتي، كاين le 19. شوف كاين 19، كاين marche خلينا نتاعهم خاوتنا، كاين الناس من المان، كاين الناس من باري، même le 19 خاوتنا الاحرار راح يوقفوا. بسمة، ما يسموش هشام طياره. واش يسموه؟ هشام صفاره. هشام ستارة. إيه.